اسمحوا لي يا رجال حارة الضبع، يا أهلي وأحبابي، إني رحب فيكم فردان فردان لمناسبة عودة الباب لمطرحه، وإن شاء الله نجتمع مرة ثانية ونحتفل لما بترجع عبد الواقف كله. الله يديمك وراسنا مأمون بيك. يا أهلا وسهلا يا أبو مرزوق. هاي بدنا همتك فيها مأمون بيك. نعم يا بشير، اسمح لي. مأمون بيك ما بيقصر بنوب، ولولا ما كان رجع الباب لمطرحه. إن الله راد رح أعمل جهدي كله، وإن شاء الله ما بقصر مع أهلي وأحبابي. أصيل يا أبو كامل، بتذكرني بعمك أبو صالح الله يرحمه. يا الله يرحمه ويحسن إليه. شبنا يا جماعة، مدوا إيدكم تفضلوا، ولو شيخنا أشر لك موزة أب بشير أب خاطر. شبنا أب مرزوق، دول التفاحات من عندك ولو. الله يديمك للحارة وللحارة مهمين فيك. ما في داعي تسحب فاتك، انت وقعت وانكشفت يا سيد نمر. مينو هاد نمر؟ وابتسم تفتح عينك كمان. شو هاد يا أب شوكات؟ مينو هاد نمر وغيره؟ أكيد أكيد يا جماعة في سوء تفاهم. سوء تفاهم شو يا مأمون بيك؟ لك أنت مين كمان أنت؟ اللي مين أنت؟ أنا بشاكوش شريكه للنمس، حكى لك عني مو هيك؟ بعتني لعندك مشان آخذ المصاري اللي متفق عليهم معك. بيقول لك موعد الطاحون بلا. أي طاحون وأي موعد الطاحون؟ أنت كذاب! لا يا نمر، نمر ما في داعي تخبيه. الرجال كلهم صاروا بيعرفوا حقيقتك مثل ما عرفتها أنا من النمس. أيوة الزبالة بقعود كمان أنت مع النمس وام شاكوت. أنا أبو دياب المحكوم إعدام واللي هربان من السجن بشحمه وبلحمه، ولا نسيت غرفة التعذيب يا ملازم نمر. شو كمان ما بتعرفه يا سيد نمر؟ هذا واحد كذاب كذاب. عاد عاد لك انت كذاب وصدي كذاب. شو يا ملازم نمر؟ مسكين ابو الورق ما قدر يحرق قهوه ابو حاتم وباكت ابو شهاب. شو انت زبال الحاره؟ زبال الحاره عامل حاله زبي، بتعرفوا ليش عامل حاله زبي؟ لانه كان عم يتامر هو والنمس وغيرات الروب شكل صفك وش علينا بيضحكوا علينا. لك لسه عندك شي تحكي؟ ما خلصت كذب ولوفك؟ هلا صار وقت الجد. زلمتك ابو شاكر اللي بعته مشان يقتل ابو جودات وقتل نوري صار بايد الحكومه، يعني شغلتك خالصه وريحتك طلعت. اللي بعتك لهون حتى تلعب هيك لعبة علينا كان لازم يخبرك انه هيك حارة وهيك ناس ما بينضحك عليهم، واللي قبلك جربوا كتير. لك يا عيب الشوم عليك، عم تبيع اولاد بلدك واهلك وناسك. لك الغريب لما بيقتل وبيذبح بيضله غريب، بس امن بلدك لما بيخونك بينمخ بوجعك من جوات صناصيم قلبك. انت مع مين عم تحكي يا ابو قاسي؟ ليش هو بالاصل لو كان عنده ذرة شرف أو كرامة أو ناموس كان بيساوي اللي سواه؟ شاكوش مور عقيد، أنت بتعرف وين متخبي هذا النمس معين؟ لعيونك عقيد مفهوم. معناته بتروح أنت وأبو ديبو وحده وبتاووه للنمس. عمرك عقيد أبو شوكات، خدوه لهاد على بيت أبو صالح وجردوه من توبنا. ست امك ست امك احسن ما اشرط لك عليك هكذا.